Salut tout le monde! مرحبا جميعا. أهلا وسهلا فيكم قناتي لتعلم اللغة الفرنسية. اليوم رح نتعرف على تعبير فرنسي جديد، ورح كمان نتعرف على كيفية استخدامه. بنفس الوقت رح نتعرف على الكلمات الموجودة بالتعبير لحتى تغنى عنا الكلمات الفرنسية، لحتى يكون عدد الكلمات أكبر عنا. بس قبل ما أبدأ درسنا بتمنى منكم إذا ما كنتم مشتركين بقناتي إنكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات لحتى يوصلكم كل جديد. وإذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تضغطوا على زر الإعجاب. وهلا خلينا نبدأ. Expression française، تعابير فرنسية. خلينا نشوف تعبير الفرنسي اللي عنا لليوم. التعبير الفرنسي اللي عنا لليوم اللي هو poser un lapin أو poser un lapin à quelqu'un. poser un lapin أو poser un lapin à quelqu'un شو بيعني؟ بيعني ne pas aller à rendez-vous et faire attendre l'autre، يعني إنه ما تروح على الموعد وتخلي الشخص الآخر إنه ينتظر. إذن poser un lapin تاني ne pas aller à rendez-vous et faire attendre l'autre، إنه نخلي حدا، إنه حتى إحنا بنحكي poser un lapin à quelqu'un يعني إنه نخلي حد أو إنه ما نروح على الموعد ونخلي الشخص الآخر ينتظر. هذا هو معنى التعبير. تعبير عنا كتير سهل بس نفس الوقت كتير مفيد، وبخليكم تعبروا عن حالكم أو تعبروا عن الإشي اللي بدكم تحكوه باللغة الفرنسية بطريقة أجمل. وهلا أول شي خلينا نشوف الكلمات اللي موجودة بهذا التعبير. بعد ما عرفنا معنى هذا التعبير خلينا نشوف الكلمات الموجودة بهذا التعبير. vocabulaire يعني الكلمات. poser un lapin، بس كلمتين هما سهل كتير. poser شو التاني؟ poser بشكل عام تاني يطرح أو يضع. بشكل عام poser هاي المعاني. un lapin تاني أرنب، بس لما حكينا poser un lapin à quelqu'un صارت تاني إنه حد يخلف الوعد أو إنه ما يروح على الموعد وإنه يخلي الشخص الآخر ينتظر. لهيك مثل ما بتشوفوا إنه عن جد التعبير كتير مهم إنه نحفظ تعابير فرنسية، لأنه لو بدنا نشرح التعبير هاد كلمة كلمة ما كنا رح نقدر نفهم شي. لهيك بتمنى منكم إنكم تركزوا على التعابير الفرنسية، لأنه رح تساعدكم بالتحدث باللغة الفرنسية بطلاقة، ونفس الوقت فهم الفرنسيين بشكل أسهل. وهلا خلينا نشوف كيف بنقدر نستخدم هذا التعبير بجملة. Exemple: Tu sais que Béatrice m'a posé un lapin. Je l'ai attendu 2 heures devant le ciné et elle n'est jamais venue. يعني خلينا نشوف نترجم جملة جملة. Tu sais que Béatrice m'a posé un lapin، يعني هل تعلم أن بياتريس أخلفت وعدها معي؟ إذن m'a posé un lapin يعني أخلفت وعدها أو ما إجت على الموعد. Je l'ai attendu 2 heures devant le ciné، إذن انتظرتها ساعتين أمام السينما. إذن مثل ما بتعرفوا إحنا قبل سينما عملت درس على الاختصارات، بدل ما نضلنا نكتب سينما نقدر نكتب لو سينا يعني أو بنحكي سينا يعني سينما. إذا ما حضرتوا هذا الفيديو احضروا، بتلاقوا بقناتي درس بيحكي عن الاختصارات باللغة الفرنسية. هنكمل جملة. et elle n'est jamais venue، ولم تأتي أبدا. إذن مثل ما شفنا قدرنا نستخدم هذا التعبير بجملة نقدر نستخدمها بحياتنا بشكل كتير، لأنه مثلا في كتير ناس بيخلفوا وعدهم معنا وما بيجوا على الموعد. فبدل ما إحنا نستخدم الكلمات البسيطة باللغة الفرنسية، ليه ما نستخدم تعبير فرنسي لحتى يوضح قد ايه قوتنا باللغة الفرنسية. بتمنى منكم إنكم بعد اليوم تستخدموا هذا التعبير إذا حد أخلف وعده معكم.
وإذا عندكم أي قصة أو أي حكاية مع أي شخص بتمنى منكم تتركوا لي إياها بالتعليقات، تحكوا لي إنه في ناس حتعمل معكم إنه خلف وعدهم، تكتبوا لي جملة باللغة الفرنسية. أو إذا أنتم من الأشخاص اللي بتخلفوا الوعد، يعني بتحكوا لحدا يجي على موعد أو ما بتيجوا، أو إذا بتعرفوا أشخاص هيك بيعملوا تكتبوا لي مثال. إذن خلينا نقرأ المثال لآخر مرة بشكل كامل. Tu sais que Béatrice m'a posé un lapin. Je l'ai attendu 2 heures devant le ciné et elle n'est jamais venue. هل تعلم أن بياتريس أخلفت وعدها معي أو لم تأتي على الموعد؟ انتظرتها ساعتين أمام السينما ولم تأتي أبدا. إذن poser un lapin تاني ne pas aller à rendez-vous et faire attendre l'autre، يعني تاني إنه ما تيجي على الموعد وتخلي شخص ينتظر أو تخلي الشخص الآخر ينتظر. إذن بتمنى إنه أعجبكم هذا التعبير حبيت اليوم يكون الدرس كتير خفيف، لهيك حطيت لكم تعبير واحد، لأنه في ناس بحبوا إنه بس يكون درس خفيف لحتى يحفظوا التعابير أسهل. لهيك أنا عم بنوع بدروسي، في دروس بتكون بس تعبير واحد، في دروس بتكون بنفس الدرس أو بنفس الفيديو 6 تعابير، لأنه الأشخاص مختلفة اللي بتتابع. في ناس بحبوا يكون بالدرس أكتر من تعبير، في ناس بتحب درس واحد. فأنا جتني فكرة، لأنه عم تيجيني مسجات ناس بيحكوا لي بدنا تعبير واحد، ناس بيحكوا لي بدنا أكتر من تعبير، لهيك قررت أعمل دروس فيها تعبير واحد، دروس فيها أكتر من تعبير. واتمنى منكم إذا عندكم أي تعبير ما بتعرفوا شو معنى أو حابين تتعرفوا على معنى تتركوا لي بالتعليقات، وأنا رح أعملكم درس عنه أو رح أشرحه ورح ناخد مثال عليه لحتى كلنا نستفيد ونتعرف على تعبيرات جديدة. وهيك بكون انتهى درسنا لليوم. درسنا اليوم كان كتير بسيط وكتير سهل، بس بنفس الوقت كتير مفيد، بنفس الوقت بنستخدمه بحياتنا اليومية بشكل كبير. بتمنى منكم انكم تكونوا مش من الناس اللي بيعطوا موعد وبيخلفوا الوعد، بتمنى منكم تكونوا من الناس اللي ما بيخلفوا الوعد. بس زي مثل ما قلت لكم، اذا عندكم اي حدا بتعرفوا بيخلف بالوعد بتمنى منكم انكم تكتبوا لي اياه بالتعليقات. وقبل ما اترككم بتمنى منكم اذا ما كنتم مشتركين بقناتي انكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الاشعارات لحتى يوصلكم كل جديد، ولا تنسوا تضغطوا على زر الاعجاب اذا عم تعجبكم دروسي. واذا بتعرفوا اي حدا حابب يتعلم اللغة الفرنسية بتمنى منكم تشاركوا فيديوهاتي. وهلا رح احكيكم الى اللقاء. au revoir.